السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض فرايدي نايت سماك داون، بس قبل ما نبدأ عايزك تعمل اشتراك للقناة ولايك للفيديو وخلينا نبدأ. افتتح العرض بيانكا بالير دخلت واتكلمت على اللي حصل في سيرفايفر سيريز، وقالت إن إحنا فزنا، الفريق بتاعنا فاز على دامج كنترول، وحابة إن أنا أشكر باكي لينش وشارلوت فلير وتشوتزي وكلهم وقفوا مع بعض وفوزنا على دامج كنترول. بس حابب اوجه رساله لدامج كنترول ان احنا ما انتهيناش منكم، ورساله لايو سكاي ان انا لسه ما انتهيتش منك وعايزه الحزام بتاعي عشان يقطعوها دامج كنترول ويخشوا بس من غير بيلي. لو تلاحظوا من غير بيلي دخلوا دامج كنترول، واتكلمت داكوتا كاي وقالت: يا بيانكا، انت لعبتي ايو سكاي كذا مره على الحزام وخسرتي منها مرتين، فعلشان تاخدي فرصه جديده على اللقب لازم تعدي بدامج كنترول كلهم. فتدخل شارلوت فلير وتشوتزي وبرضه هم كمان يقولوا احنا ما انتهيناش من الدامج كنترول، علشان كلهم يبدأوا ضرب في بعض وينسحب الدامج كنترول ويخرجوا. وده كان السيجمنت الافتتاحي، يعني لسه بيعرفنا ان الدامج كنترول وفريق بيانكا بالير لسه ما انتهوش من بعض، وفي ما بينهم هيحصل حاجات في المستقبل او العداوة مستمرة. واعلنوا ان سي ام بانك هيرجع لسماك داون الاسبوع القادم، وفي مباراة في عرض الليلة بين كيفن اونز وجريسون وولر، وبرضو لوجان بول هيرجع في عرض الليلة دي. ورحنا خلف الكواليس لدامج كنترول، كانوا راجعين من الحلبة وقابلوا بيلي، قالوا لها انت كنت فين، ما شفناكيش معانا بره. فقالت لهم انتوا ما قلتوليش وانتوا خارجين، انا لسه عارفة دلوقتي. فداكوتا قالت لها خلاص اللي حصل حصل، بس كاريسين هتلعب ضد بيانكا بالير كمان شوية في العرض، وانت عارفة بيانكا بالير كويس فلازم تقفي مع كاريسين وتساعديها. فقالت لهم تمام. ورحنا بعد كده الحلبة لمباراة بين بوتش وبوبي لاشلي، عشان يمسك المايك بوبي لاشلي قبل الماتش ويقول: انا قلت لك يا بوتش تعمل اسم لنفسك لكن مش على حسابي، وانت داخل قدام الشخص الغلط، وانا ممكن اخليك قطع او اقطعك قطع صغيرة لو انت واجهتني. فبوتش اتضايق وضربه بالقلم على وشه. فبدأ المباراة بينهم ولعبوا مباراة ممتازة بصراحة. بوتش يعني بصراحة هو اسمه من زمان، هو اسمه بيت دان، كان عاجبني جدا في ان اكس تي، فبصراحة موهبة كبيرة. لكن في الآخر بوبي لاشلي فاز بالمباراة. بعد كده رحنا خلف الكواليس لبول هيمن داخل مكتب نيك ألدس، وبيقول له: أنا سمعت إن أنت هتوقع مع راندي أورتن لسماك داون، فهل رومان رينز عرف بالموضوع ده؟ فنيك ألدس قال له: أنا من التفاصيل اللي عندي إن أنا المفروض بتواصل مع رومان رينز من خلالك، فأنا عايزك تقول لرومان رينز إني هوقع مع راندي أورتن، وإن اضطريت إن أنا أحط البلاد لاين كلهم قصاده، ومش هتقدر تعمل حاجة قصاد ده. فطبعا اتضايق بول هيمن وقال: هعمل كل اللي أنا أقدر أعمله، وسابه ومشي. ورحنا ليه لقاء مع بوتش. كيلا براكستون بتقول له: انت ليه الماتش اللي فات او الاسبوع اللي فات ريدج هولاند سابك ومشي؟ فقال لها: انا ما اعرفش، بس انا مش مركز دلوقتي مع ريدج ولا البرولين بروتس، انا مركز مع بوبي لاشلي ومستقبلي، عشان يقطعوا بريتي ديدلي ويجوا يتريقوا عليه ان هو بقى لوحده ويضربهم وهم يضربوه لحد ما يسيبوه يمشوا. بعد كده شفنا لقاء مع سانتوس اسكوبار بيقول ان انا هلاعب خواكين وايلد اللي كان معايا قبل كده في لجادة الفانتازما، علشان هو وقف مع ري ميستيريو وهو مش فاهم ايه اللي بيحصل، وان انا بساعد ري ميستيريو ان هو يتخطى المشاكل اللي عنده. ودخل الحلبة ولعب المباراة مع خواكين وايلد، وبصراحة الاتنين يعني ما فيش احسن من كده. اصلا لجادة الفانتازما كان فريق رائع بصراحة، فقدموا مباراة كويسة. لكن في الآخر فاز سانتوس اسكوبار. المهم بعد ما فاز بالمباراة مسكتش وبدأ ضرب في خواكين وايلد بعد ما المباراة انتهت، علشان يدخل دراجون لي ويلحق خواكين وايلد ويضرب سانتوس اسكوبار ويطلعه بره الحلبة. فتقريبا العداوة بين دراجون لي وسانتوس اسكوبار لسه ما انتهتش. ونروح خلف الكواليس نشوف لوجان بول بيسلم على نيك ألدس، ونشوف ادم بيرس بيدخل على نيك ألدس مكتبه بيقول له: انا سمعت ان انت هتوقع مع راندي اورتن، انت ازاي تعمل كده وهو نجم او اسطورة رو على مدار السنين؟ فقال له: انا هعمل كده فعلا، وانت كان عندك راندي اورتن في رو اللي فات وما وقعتش معاه ليه؟ فادم بيرس قال له:
خلاص فكرة كويسة، أنا جايب معايا العقد بتاع توقيع الرو، وهخرج أنا وأنت للحلبة الليلة دي ونشوف هو هيختار مين فينا. بعد كده لوجان بول دخل للحلبة واتكلم وقال إن لكل الأعداء والكارهين ليا، انتوا فين دلوقتي وانا بطل الولايات المتحدة. وكان نفسي ان انا ادي مباراة اعادة على اللقب ضد ري ميستيريو، لكنه مصاب حاليا، فبالتالي اتفقت مع نيك ألديس ان احنا هنعمل بطولة من 8 اشخاص هينافسوا بعض، والفائز في البطولة دي هيقابلني على اللقب بتاعي. واعلن الاسماء المشاركة سانتوس اسكوبار ودراجن لي وبوبي لاشلي وجريسون وولر واوستن سيري وكيفن اوينز وكارين كروس. ويعني كويس ان احنا سمعنا كارين كروس لانه بقاله فتره غايب عن العروض. واعلن برضو ان الشخص التامن هيكون واحد من NXT ايا كان هو مين، علشان يدخل كيفن اوينز يقاطع لوجان بول ويقول له انت بتقول ان احنا بتقول علينا زباله، لكن انا شايف ان الزباله الوحيده اللي موجوده حاليا هي انت اللي واقف معانا، وانت واقف في الرينج والحلبه بتاعتي. وقال له ما تفرحش قوي بالبطوله بتاعتك لان ايامك كبطل للولايات المتحده معدوده، وانا هفوز بالبطوله دي وهاجي العبك وهفوز باللقب بتاعك. عشان لوجان بول يقول له ان انا ممكن اضربك في ثانيه واحده واخليك يغمى عليك زي ما بعمل في مباريات الملاكمه بتاعتي. فكيفن اونز قال له احنا هنا مش في الملاكمه، احنا هنا في الدبليو واحنا هنا مش في العالم بتاعك، احنا في العالم بتاعي. علشان يقطعوهم جريسون وولر واوستن سيري ويدخلوا يقولوا يا كيفن اوينز انت بتتكلم ضد واحد بطل ملاكمة وممكن يفنشك او ينهي عليك في لحظات. فيدخلوا الحلبة وكيفن اوينز يتضايق منهم ويضرب اوستن سيري، وينزل جريسون وولر معاه، ويقف كيفن اوينز ضد لوجان بول وجه لوجه في الحلبة. ويلعب كيفن اوينز مباراة ضد جريسون وولر، وكانت مباراة كويسة، لكن فاز في الآخر بالتثبيت السريع كيفن أوينز يثبت جريسون وولر ويخرج. وطبعا كان على طاولة التعليق لوجان بول واتضايق إن كيفن أوينز هو اللي فاز. ونروح بعد كده المباراة المتحددة بين بيانكا بالير وكاري سين، علشان بيانكا بالير تدخل الحلبة، وقبل ما تدخل كاري سين يقف دامج كنترول وايو سكاي تقول للبيلي خليكي هنا ورا الكواليس ما تجيش معانا في عند الحلبة. فتقريبا كده خلاص بدأت العلاقة تنقطع بين بيلي ودامج كنترول زي ما احنا شايفين على مدار الأسابيع اللي فاتت، وتدخل كاري سيندي الحلبة علشان تلاعب بيانكا بالير. لكن أثناء المباراة تدخل بيلي من الجمهور وتساعد كاري سين وتشد شعر بيانكا بالير، لكن في الآخر برضو تفوز بيانكا بالير بالمباراة. فممكن الأسبوع القادم يلعبوا على نقطة إن هما دامج كنترول قالوا لبيلي ما تتدخليش في المباراة، لكن هي برضو اتدخلت، بس هي ساعدت كاري سين، لكن ما قدرتش إن هي تفوز في الآخر برضو. بعد كده نروح للمين ايفنت أو العرض الرئيسي. يدخل نيك ألديس المدير بتاع سماك داون، ويدخل آدم بيرس مدير عرض رو. في الحلبة الاتنين يقفوا، ونيك ألديس يستدعي راندي أورتن إن هو يدخل راندي أورتن وسط تحية من الجمهور رهيبة، وفضل الناس تحييه حوالي 3-4 دقايق. فده يعبر قد إيه الناس متحمسة لعودة راندي أورتن. الاتنين بدأوا يتكلموا. آدم بيرس قال إن أنا عايزك يا راندي تمضي على العقد بتاع توقيع مع عرض الرو، وهديك مباراة على اللقب بتاع سيس رولينز ايا كان مين اللي هيفوز، سواء سيس رولينز او جاي اوسو، لان هم هيلعبوا على اللقب الاسبوع الجاي. فايا كان مين اللي هيفوز ما بينهم انت تلعب ضده على البطوله بمجرد ان انت متوقع مع عرض الرو. فنيك ألدس قال له وقع مع عرض سماك داون وهديك الناس اللي خلوك تتصاب. علشان راندي اورتن قبل ما يختار يدخل بول هيمن ويقول لراندي اورتن انت بقالك 18 شهر غايب ومش محتاج تختار ان انت تنضم للرو او سماك داون، انا هتخذ القرار ده ليك. ودخل البلاد لاين جيمي اوسو وسولو سيكوا وبدأوا يضربوا في راندي اورتن علشان يتدخل اي نايت ويدخل ويلحق راندي وياخد سولو سيكوا ويضربوا بعض ويخرجوا بره الارينا. وراندي اورتن يمسك اوسو ويعمل عليه DDT ويعمل عليه RKO وياخد العقدين من ادم بيرس ونيك ألديس بتاع رو سماك داون، ويبص لبول هيمن ويرمي عقد ماندي نايت رو ويمضي العقد بتاع سماك داون، ويمسك المايك ويبص لبول هيمن ويقول له انا عايزك تكلم رومان وتقول له داديز باك، زي الكلمة اللي قالها الاسبوع اللي فات في عرض الرو لريا ريبلي.
علشان طلع نيك ألدس يحتفل إن هو وقع مع راندي أورتن عشان راندي أورتن يديله هو كمان واحدة RKO. يعني ما تثقش في الأفعى يعني. وانتهى العرض على كده، وبول هيمن بيتصل برومان رينز عشان يبلغه باللي حصل. العرض كان كويس، استمتعت بيه. تقييمي لعرض سماك داون هو 7/10. طبعا سماك داون القادم زي ما قلت سي ام بانك هيرجع، فهنشوف هو هيراجع علشان يعمل عداوة مع مين. قولوا لي توقعاتكم في التعليقات، واشتركوا في القناة لو مش مشتركين، واعملوا لايك للفيديو. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.